السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى من الله تكونوا كاملكم بخير وعلى خير وفي صحه جيده وانتم كتشاهدوا لا فيديو ديال هذا النهار هذا. اليوم ان شاء الله بديت معكم لا فيديو حنايا في الطريق غاديين لواحد لوبرج. ايوا المهم هكا قلت علاش لا ما نبارطاجي معكم هاد الطبيعه هادي وهاد المناظر هادو، ونبارطاجي معكم هاد لوبرج هذا تشوفوه كيفاش داير. صراحه هو واحد المهم كمتنفس بالنسبه للساكنه ديال اولوز. وكنتمنى من الله هنا الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تشتركوا في القناه اللي مازال ما اشترك، وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتخليوا لي واحد لايك لا فيديو وكومونتير زوين بحالكم، علاش لا. ايوا وكنشكركم بزاف بزاف البنات على الدعم ديالكم، الله يخطيكم. وكنقول للبنات الجدادات مرحبا بكم والف مرحبا، شرفتوني ونورتوني بالتتبع ديالكم وبالدعم ديالكم. هنا البنات كنقول لكم مرحبا بكم. هذه هي الدخله ديال لوبرج. قلنا البنات المهم مادام كاين الجو شويه سخون وماشي غير شويه بزاف سخون نيته البنات، كاين الصهد ما شاء الله. صافي قلنا نخرجوا هكا شويه نفوجوا ونديو معنا الوليدات حتى هما يبدلوا الجو ويفوجوا ونبدلوا داك الروتين. ايوا المهم ديناهم يعوموا في لابيسين ونبدلوا حتى حنا نيت الجو، علاش لا. بنادم هكا مره يدير شي خريجه ويبدل بها هكا الروتين. المهم البنات كما كتشوفوا هذا هو لوبرج، هذه هي الدخله ديالو. كما قلت لكم البنات هكا جبنا الوليدات يفوجوا كاين معنا خويا ادم خويا الصغير، وكاين ولدي صفوان حتى هو نيت. ايوا جبناهم هكا يلعبوا شويه ويعوموا ويفوجوا، وقلت علاش لا نتوما نخرجكم هكا من داك الاجواء ديال الكوزينه وداك الشيء. صافي قلت نبارطاجي معكم. هانتوما البنات كيفاش داير، راه ولا شي شويه بعدا نقص شويه نقصوا الناس، ما بقاش عامر كيف ما الاول. المهم البنات بقاو معايا باش تشوفوا هاد لوبرج هذا وتكتشفوه معايا.
هانتوما البنات، هانتوما راه باقي ما يتشاف هذا لوبيرج هذا، غير بقاو معايا ما تمشيو فين وكملوا لا فيديو حتى التالي. وكما قلت لكم ما تنساوش، كما قلت لكم ما تنساوش تخليو لي واحد لايك لا فيديو، وتخليو لي كومونتير زوين حالكم الا عجبتكم هاد البلاصه هادي اولا هذا لوبيرج. هانتوما الطبيعه راه غزاله هنايا، والجو صراحه الله زوين، وبدلنا الجو وبدلو حتى الوليدات وفوجنا. داكشي عندهم هكايا زوين، وكنتمنى من الله حتى نتوما ينال الاعجاب ديالكم. وبالنسبه لهاد لوبرج هذا فيه حتى قاعه الحفلات البنات، بالنسبه اللي بغى يدير هكايا حفله او لا عرس او لا المهم اي حاجه، راه كاينه القاعه الحفلات. هانتوما داكشي المهم تراديسيونيل عندهم. شوف هذاك البيبان هكايا كيفاش دايرين، ودوك السراجم كيفاش حتى هما دايرين، دوك الزرابي اللي كاينين تما حتى هما داكشي تقليدي وزوين. كما قلت لكم بقاو معايا ما تمشيو فين باش تكملوا الدويره اللي درناها لكم في هذا لوبرج هذا. وهذا مكان البنات. المهم هانتوما معايا حتى التالي.
هذه هي لا فيديو ديال هذا النهار البنات. المهم جوله هكايا في هذا لوبيرج هذا، كنتمنى من الله تنال الاعجاب ديالكم وتكونوا فوجتوا معنا ولو غير شي شويه وبدلتوا الروتين حتى نتوما. هنا البنات وصلنا لنهايه الفيديو، تهلاو ليا في راسكم وبسلامه عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله، وما تنساونيش من اللايك. يلا بسلامه.